السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم قناه ايمن رضا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع شي قرايه؟ كي درتو مع الوليدات؟ كي درتو مع الحجر الصحي؟ نتوما بخير وعلى خير. كنتمنى من عند الله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي، وتشافي جميع المسلمين يا ربي، وامه لا اله الا محمد ان شاء الله. بغيت اليوم نقدم لكم البنات هذا الصابلي، عجينه الصابلي. غنصاوب واحد السيده الصابلي، قلت علاش ما نشاركوش معكم. صابلي اقتصادي، حيت كيف ما كتعرفوا البنات العجينه ديال الصابلي فيها بزاف ديال زعما بزاف ديال الطرق. كل مره باش كيصاوبوها الحلويات، كل مره كاينه اقتصاديه، كاين اللي كتعجنها باللوز، كاين اللي كديري فيها النكهات، كاين بزاف الطرق في هاد عجينه الصابلي. اليوم غندير معكم انا عجينه ساهله. ندوزو المقادير. البنات هنايا هانتوما عندي نص ربع ديال الزبده، ديال المارغرين. عندي هنايا كاس ديال السكر، ما بين السكر كلاصي وكاس سنيده وقرصه الملح معاهم. عندي واحد نص كاس ديال الزيت هو. وعندي البنات هنايا جوج بيضات مخلطه معاهم شويه ديال القهوه، نسمع معاهم ديك الساشيه ديال القهوه، شويه جوج بيضات. ندوزو على بركه الله طريقه التحضير البنات. كيف ما كتشوفوا ضروري خاصكم تخدموا الزبده مع السنيده، تخدموها مزيان البنات. سمحوا لي راه كنخدم بالكلشي دابا، انا ولي مليا غير خير احسان. هانتوما البنات، عرفتي الكاميرا باش تقادت ليا راه ب66 كشيفه. خاصني نمشي نشري ديك السيبوره من الصباح وانا مقاتله معاها غير باش نصور لكم هذا الفيديو. دابا راني غير مكالياها صافي. هانتوما خدموا الزبده مزيان البنات، تخدموها مزيان مزيان مزيان، حيت الا خدمتوها ورجعت بحال البوماد ما كديرش لكم هذوك الكويرات في هذا في الصابلي. بصوص مع البيض ومع الزيت حتى هي عاوتاني مازال خصها تخدم مزيان. سمحوا لي اعتذر، نسيت ما ذكرتش لكم الدقيق حسب الخليط. صافي غير كتجمع ليا العجينه، ما هي قاصحه ما هي خفيفه، كتكون هاديه. من بعد البنات ما جمعت هاد الزبده هادي، غادي نزيدو الزيت وحنا كنخدمو فيه مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا ساهله، زعما تقدر اي وحده زعما تصاوب هاد الصابلي. انا مابقاش صعيب، كيبغي الخاطر، يعني بنادم غير يكون راسو خفيف بحال راسي انا ثقيل. انا مع راسي ثقيل كننصح الناس اللي راسهم خفيف. هانتي بقاو تخدموا البنات الزبده مزيان. ها انا راه على الاقل واحد 10 دقائق كنبقى نخدم فيها. ايوا ولدي محيح وما لقيت ليه جهد من دوز ليه، مسكين محيح باش نقول ليه اسكت. هاد الصابلي البنات كنهديه لفيروز، وهادو صحباتي نجاة، الهام، كنهديه لناديه، حبيبه، وتوريه.
هاد البنات هادو البنات هما اللي كيشجعوني باش نكمل على هاد القناه الصراحه، ما ننساش خيرهم. حتى كنبغي نحبس كيشجعوني كيقولوا لي ما تيأسيش، لا غير كملي. ايوا اللهم لك الحمد. كتلقاي بحال هاد الناس راه اللهم لك الحمد. وما ننساش الاصدقاء ديالي الاخرين حتى همايا كيشجعوني حتى هما، راه بلا ما نذكر الاسماء ديالهم راهم عارفين راسهم شكون هما. انا علاش سميت هاد البنات في الصراحه كيحفزوك على بزاف د الحوايج، خصوصا كانوا معاك نفس الدومين حتى هما، نفس كيتقاتلوا على القنوات ديالهم حتى هما يلاه بعادين كيخدموا، يعني كندعموا بعضياتنا. كتبغيو تحبسوا حدا وتطلقوا حدا وحنا غاديين. هانتوما البنات من بعد ما خلطت كثرت عليكم شويه الهضره، غندير هاد جوج بيضات وقلت غنبقى ساكته لا هما تحتت معاكم. نبقى نقول لكم هذا لا هما نقول لكم شنو الطريقه. هانتوما البنات من بعد ما قلت لكم غادي ندير البيض ودرت معاه القهوه سريعه الذوبان، واحد المعلقه صغيره بالحق درتها غير فوق البيض. سمعتوا البنات درتها غير فوق البيض ماشي ذوبتها في الماء ولا شي حاجه. فاش كنبغي نوجد المقادير ديال الصابلي كنشد بيضه وحده كنديرها في شي جبيبينيه صغيره وكندير معاها النسمه ديال القهوه. اختياريه هاد البنات القهوه، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. انا غنستمتع بها كل مره باش كنديرها اللي متوفر عندي في الدار. كاين من بعد خطات كندير الناطا على حساب، بعد خطات كندير فاني، بعد خطات كندير هذا ديك لاغوم ديال البسكوي حتى هي كتجي زوينه. ها اللي متوفر عندكم في الدار. كاع الا ما كانش عندكم هاد لي زاغون ممكن لكم تحكوا خشره ديال الحامض كتعطي واحد النسمه حتى هي زوينه، ولا شويه الكوك. كنعتذر على الصوت ديال القصريه. ديما خدموا بالكف ديال يديكم الزبده باش ما كتبقاش دايره دوك الكويرات، خدموها غير بالكف. انا رديت معكم المراحل، راني ما حبست ما والو باش تشوف. بقيت كنهز في هذيكم بقيت نهز هانتوما راه بدات كترجع البوماد مع التحريك، راه تترجع البوماد. ها اللي ما عنده السفن ديروا مع هاد الزبده هي تاعتي انا. هانتوما ها شوفوا البنات، شوفوا ها شتي كي كترجع البوماد بحال هكا البنات، ما كيبان لكم فيها حتى شي كره صغيره ديال الزبده ما كتبان لكم. شتي ما خدمتو البنات الزبده في اي حلوه من غير الصابلي وعطيتوها الطوع كتخرج لكم الحلوه زوينه. النصائح ضروري ما كتعلمي وكتعلمي الواحد ضروري حتى حد ما تزاد معلم. حنا كنتعلموا ومازال كنزيدو نتعلموا وكنعلموا الناس لله في سبيل الله. حتى حاجه ما سهله البنات، اللي بغى يدير دماغه في شي حاجه وعنده شي هوايه في الحلوه ولا في اي حاجه يتوكل على الله
وينوض زعما يمارس ديك الهوايه اللي كتعجبو يمارسها. بحال انا الصراحه الحلوه غير هوايه، انا كنت خدامه ولكن الحمد لله كنبغي هذا. الساعه من جلست دابا في الدار نقابل وليداتي، اللهم لك الحمد. صافي البنات، ها نتوما كيف ما كتشوفوا، هاهي رجعت بوماد. دابا غادي نديرو الدقيق. هاد الصابلي ما كيحتاجش الخماره البنات. صافي نديرو الدقيق، نبقاو نديرو بشويه بشويه. الدقيق البنات راني غربلته من قبل، ضروري تغربلو ولا تكون فيه شي حاجه ولا هذا ضروري. صافي كنبقاو نديرو الدقيق بشويه بشويه حتى كتجمع العجينه. البنات انا ما كندلكهاش بيدي، ها كندير غير ها شتي حتى كتجمع. نزيدو تاني الدقيق. صافي نبقاو نزيدو بشويه بشويه تتجمع العجين. بقاو معايا ونرجع معكم كيفاش جات. ها نتوما البنات من بعد ما جمعتها، هاي شتا جمعات ليا، ها ما كتجي خفيفه ما تتجي قاصحه. شتي دابا البنات غادي نشدها وغنديرها في ميكا ونديرها في الثلاجه ترتاح شويه، جهد ساعه ساعتين. الا ما كنتوش زربانين بها من الاحسن تخليوها ليله كامله. هانتوما صافي تندير عليها هكا شتي ونديرها في الثلاجه ونرجع معكم ان شاء الله. الطريقه ديال الطياب معروف. نوريكم كيفاش غادي شنو هما الطوابع اللي غادي ندير. حيت غندير جوج شكل غندير فيه الشكلاط بيض والشكل غندير فيه الشكلاط كحل. غنوريكم هذا الطوابع اللي غادي نطبع بهم وكيفاش بحال كيفاش تصوبوا الصابلي، كيفاش تقطعوه وتقادوه. بقاو معايا حتى ان شاء الله من يشد واحد ساعه المكانه في الثلاجه وان شاء الله نوريكم كيفاش كيجي كيفاش كيطيح. هانتوما البنات من بعد ما خليت العجينه في الثلاجه ارتاحت، دابا غادي نورقها. خليتها تقريبا حتى لساعتين تقريبا على ما ساليت الشغالي. غنورقها دابا بالثلاث. انا كندير ميكا من التحت وتندير هنايا ميكا اخرى من الفوق. ميكا ساهله. المرشمه البنات اللي غنطبع فيه غندير واحد داير واحد مربع على حساب كنحسب. نقدر نزيد هاد الكاغي هذا هكا على طول ندير. نقدر ننوع، كاين اللي بغى يدير جوج شكال يدير جوج شكال ماشي مشكل. بحال هكا كناخد راحتي تاخدي راحتك فوق الطبله. هذا تاخدي كتبقاي ديري بالمدلك بحال هكايا حتى تاخدي الشكل اللي بغيتي. كديريها ما هي ما كديري زعما ما تديرها ما هي رقيقه ما هي غليظه. اغلبيه الصابلي ما كيبغيش يجي غليظ بزاف. بقاو معايا ونوريكم الطريقه ديالي. ها هي البنات من بعد ما ورقت العجينه ديالي غادي ندير هاد الطابع طاير تنطبع. كل واحد ندير منه 5 باش نوريكم كيفاش قطعت الحساب. هانتوما
دابا ندير لكم من هذا الطابع هذا، شتي هاد السيده اللي بغاتو يجيب نسم بالقهوه. هانتوما البنات ديك العجينه اللي كنحيد الزايده كنجمعهاش بيديا، ها كنجي وتنحطها فوق الساشي هكا، حاولوا تهزوه بشويه باش ما يتكسرش ليكم، حيت هاد الصابلي هذا راه حساس شويه، يعني خاص يكون خاطر عندك الا بغيتي تصاوبي. هانتوما شتي هاد الطير نديرها في اللاطه، هانتوما هاهو صافي. كنبقى مستمره حتى كنكمل العجينه اللي عندي على ما نعمر اللاطه ديالي. هذا هو المربع البنات، شتي كي كيجي، شوف هانتوما ما رقيق ما غليظ، ها يعني ساهل هانتوما البنات، وكيتهز في اليد ما كيتكسر ما والو. ها شتي كندير زعما كندير فيه في يدي، ها هانتوما شوفوا السمك ديالو، ها شتي نوريكم الشكل الاخر. شكل اخر حتى هو نوريه لكم. صافي كتبقاي غاده مستمره. هانتوما شتي هذا اللي مستطيل، ها بقاو معايا ونوريكم في الاخر كيفاش جا الصابلي البنات. ها هو الصابلي في الاخر كيفاش جا، هانتوما شتي ها هو البنات. شوفوا ما هو رقيق ما هو غليظ، شتي ها هو ما مبوق ما والو. كنتمنوا تجربوا الطريقه، راها اقتصاديه وسهله زعما لاي وحده مبتدئه يمكن لها ديروه في الدار. جربوه وبارطاجيوه مع الاصدقاء، وما تنساوش ديروا لي لايك وديروا لي ابوني، وديروا لي البنات كومونتير وبارطاج مع الاصدقاء. وشكرا لكم ومع السلامه. ومره اخرى ننزل لكم الوصفه كيفاش طريقه التزيين ان شاء الله، نوريكم طريقه تزيين الصابلين وننزلها لكم. مع السلامه. واحد الملاحظه نسيت ما قلتهاش لكم البنات، كنعتذر. قلت لكم بسلامه وما قلت لكم بالنسبه للطياب ديالو البنات. ملي تبغوا طيبوا الصابلي طيبوه في الفران على درجه الحراره كتكون 180. قبل ملي كتكونوا كطبعوا هذه كتكونوا ديجا شاعلين الفران كيسخن. وملي تبغوا طيبوا البنات الصابلي يكون الفران مهيله، ما هو مجهد ما هو متوسط بين وبين باش يطيب على خاطرو. مره ردوا معاه البال البنات باش ما يتحمرش لكم بزاف ولا يتحرق لكم، يعني هو كيبغيو تردوا ليه البال. وشكرا لكم، وكنعاود نقول لكم تاني مع السلامه. وما تنساونيش بارطاج ودعموني. الله يجازيكم بخير.